أما سبحان الله وبحمده عدد خلقه فمعناه أنك تسبح الله عز وجل وتحمده عدد مخلوقاته، ومخلوقات الله عز وجل لا يحصيها إلا الله، كما قال الله تعالى: وما يعلم جنود ربك إلا هو. سبحان الله وبحمده زنة عرشه، وزنة عرشه لا يعلم ثقلها إلا الله عز وجل، لأن العرش أكبر المخلوقات التي نعلمها. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يروى عنه أنه قال: إن السماوات السبع والأراضين السبع في الكرسي كحلقة ألقيت في فلاة من الأرض، وإن فضل العرش على الكرسي كفضل الفلاة على هذه الحلقة. إذن فهو مخلوق عظيم لا يعلم قدره إلا الله عز وجل. سبحان الله وبحمده رضا نفسه، يعني أنك تسبح الله وتحمده حمدا يرضى به الله عز وجل. وأي حمد يرضى به الله إلا وهو أفضل الحمد وأكمله. سبحان الله وبحمده مداد كلماته، والمداد ما يكتب به الشيء، وكلمات الله تعالى لا يحيط بها شيء. قال الله تعالى: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. وقال تعالى: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي